أقول لك إذا الرجل تخلى وترك وحاولت معه بكل الطرق للرجوع وأبى، وأدخلت كل من هب ودب وأبى، فهذا مستغن عنك. وأرى أن من استغنى فليستغنى عنه. أنا لا أدعي أن علاقات الزواج بيع وشراء، لكن قلبي لا يباع ولا يشترى. فلهذا نصيحتي إليك، إذا رأيتيه يتخلى عنك ويستغني عنك ولا يبالي لا بمشاعر ولا بدمع، ويراك أنه مجرد أنت كنت محطة في حياته ثم تولى وذهب وهرب أو تخلى وترك، فنصيحتي إليك أن لا تبقي محطة، بل كوني أنت القطار الأسرع منه واتركيه، لكن في الاتجاه المعاكس. لأنه أنا بالنسبة لي أقول دائما لا أحد يستحق في العالم أن أعكر صفو حياتي من أجله ولا مزاجي من أجله. ربما الشخص الوحيد الذي يستحق أن أتعب لتعبه وأن أحزن لحزنه هي أمي وأبي. عدا ذلك فالكل يستغني، أختي تستغني، أخي يستغني، الزوجة تستغني، ابنك أحيانا يستغني. لكن أنا برأيي الذين فعلا يستحقون حق المشاعر هم الأب والأم. فإذا رأيتيه استغنى وترك وتخلى، فأقول لك اشتري دمعك وكرامتك ومشاعرك وحبك وكوني أسرع منه، لأن الذي لا يقدرك لا يستحق التقدير.